اليوم جينا على منطقة وأكلة جديدة وتجربة جديدة حابين نجربها مع بعض كلياتنا. اليوم جينا على مطعم تركي مختص بالفطاير التركية. جماعة نحن جينا على مطعم في منطقة كتير شعبية. هذا المطعم قدم فقط البيدة، هي البيدة عبارة عن فطيرة ولكن بتيجي بحجم رقيق كتير وطويل. هلا عم بتقلي استنى لوقت ما تخلص طلبات ونجهز الفرن عشان نحضر البيدة مع بعض ونشوف شو رح تحط لك. طبعا بيجي هو فيها جبن قشقوان وبيجي فيها لحم وبيجي فيها كتير شغلات، وهي الاكلة مصنفة من اكلات الشوارع التركية. ما بعرف اذا حبيتوا هيك الفيديوهات او هيك نوع من الفيديوهات. هذا الفيديو قديش بيوصل؟ انا كتير متحمس عن جد، كتير عم نتعب بالفيديوهات. ان شاء الله تعجبكم الفيديوهات ونشوف عليها تفاعل مع الايام. هذا الفيديو قديش بيوصل؟ طبعا هون الاكل بتحسه اكل، كيف بدي اقول لك محمد، ما هو اكل بيوت، اكل سوق يعني، عفوا ما هو اكل سوق، اكل بيوت يعني مختصين. فبتجي لهون بتاكل فطيره بنظافه وبتضل ماشي. عم نستنى هلا الطلب، لازم اشرب ماء جنبه شي مش هيك؟ رح اطلب كمان اللبن عيران جنبه مشان اشرب. مثل ما لكم شايفين هلا نحن رح نشوف طريقه تحضير. دخلنا هلا على المطبخ التركي وهلا عبرق العجين ليساويها كتير رقيقه ويحط عليها باقي المكونات حتى تكون الفطيرة جاهزة. هي الأكل مصنفة من أكلات الشوارع التركية يا جماعة. وهلا حط عليها البسطرمة، بعدين حط عليها اللحم، وحط عليها بعدين اللحم المجفف. مثل ما لكم شايفين اللحم المجفف كتير رهيب. وهلا عم سكرها مشان ادخلها على الفرن. هي المرحلة كتير حساسة بالنسبة لإلي. طلعوا الشكل، أنا شايف الشكل كتير خرافي بصراحة، متحمس كتير لأدوق الطعم. شايلة، شوفوا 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 الحنية اللي عم شيل فيها العجينة. دخلها على الفرن. باي باي، أنا عم بستناكي برا. هون طلعت الفطاير، طبعا فطيرتي لسه جوا، اسلقاها الفطيرة جاهزة، صارت الفطيرة، وهي صارت الفطيرة جاهزة، عم بقطعها هلا. ورايحين مع بعض مشان ناكلها. كل انواع اللحم موجود فيها، فيها الكاورما، هي اسمها اللحم المجفف، هي البسطرمه، هي اللحم القيمة مع البصل وهالشغلات، وتحتها كان الجبن القشقوان، شيء رهيب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا مثل ما لكم شايفين الطعم بلشت اكله، فكنت كتير مصدوم من الطعمه، عن جد كانت الطعمه كتير رهيبة، انا ما توقعت بصراحة لهالدرجة يكون الطعم ناهي. انا كتير كنت متحمس لادوق الاكلة وادوق التجربة هي ونعيشها مع بعض، فكنت حابب انوع من كل الاشكال. بما انه كان محمد موجود مقابلي فكنت عم بحاول اغيظه حتى اكل واستمتع فيهم اكثر، بس ما سخيت اكيد في محمد، فكان لازم اعطيه عشان يدوق من الشيء اللي انا رح اكله. كثير رقيق، لاحظ العجين. هي بسطرمه. اوه كثير رهيبة، كثير رهيبة. صراحة الطعم خرافي، صراحة الطعم خرافي. راح ادوق اللحم المجفف. فعلا رهيبة بصراحة. المطعم ونظافته بياخذ 10 من 10. أنا عجبني الطعم. محمد جرب كلك قطعة. محمد هي إلك، وهي اجى العيران كمان. محمد رهيب العيران له. يا جماعة هي العشق عند محمد، هي البروتين لمحمد. حرام تمسكها. يعني ما بقول لا. يا جماعة عن جد كان الاستقبال هون كتير حلو، استقبلونا بكل صدر رحب. لهون وصلنا لنهاية الفيديو معكم اليوم. خليني اروح اشوف الحساب ونرجع لكم. طبعا هلا صار وقت الحساب ونشوف قديش الحساب رح يطلع. ما بعرف قديش الحساب، يعني هم كاتبين كان في المنيو 110 مع اللبن، فخلينا نشوف الحساب. يا جماعة الحساب 130 ليرة تركي ولا شيء. وصلنا لهون لنهاية الفيديو معكم اليوم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. سلام.